صلوات علی محمد و آل محمد. نور امامه و ولیه امیر المؤمنین علی بن ابی طالب صلوات الله و سلامه علیه كنسبة نور شعاع خرج من سم الإبرة إلى نور الشمس. يعني هذا النور اللي موجود على شيعة أمير المؤمنين سلام الله عليه وهو عليكم السلام، وهذا النور اللي على شيعة أمير المؤمنين سلام الله عليهم أجمعين بالنسبة إلى نور الشمس كنسبة نور شعاع خرج من سم الإبرة إلى نور الشمس. يعني كما أن النور اللي خرج من سم الإبرة بالنسبة إلى نور الشمس ليس له أهمية، ليس له أي مقام، كذلك نور الشمس أمام نور شعاع شيعة أهل البيت سلام الله عليهم أجمعين. وأنوار سائر الأئمة على 11 وفاطمة عليهم السلام كنور علي، لأن أنوارهم من نوره كالذوق من الذوق. يعني نور سائر الأئمة عليهم السلام كذلك، يعني من نور أمير المؤمنين سلام الله عليه كالذوق من الذوق. إنسان عنده شمعتين يشب شمعة ويشب الشمعة الثانية بهذا بشعاع هذا الشمعة، كذلك الأئمة عليهم السلام وكذلك الزهراء سلام الله عليها، يعني فروع أو كنسبة فرع من نور أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه. هذا كلام الأوحد روحي فداه بأن شعاع النور الزهراء سلام الله عليها وكذلك أنوار بقية الأئمة عليهم السلام متفرع من نور أمير المؤمنين أرواحنا فداه. هذا صحيح. أما بأن كل إمام سلام الله عليه بلا فرق، كل إمام له نور ومقام بالاستقلال. علي بن موسى الرضا سلام الله عليه نوره وإمامته وقيادته للعالم كأمير المؤمنين. موسى بن جعفر سلام الله عليه كذلك عليكم السلام إمام الجواد كله. يعني كل واحد بالاستقلال. الله تبارك وتعالى خلقهم أنوارا، مو نورا واحدا، أنوارا. خلقكم الله أنوارا وجعلكم بعرشه محدقين. ولذلك نور النبي صلى الله عليه وآله وسلم مستقل بالذات، كذلك نور الأئمة كل إمام بنفسه مستقل بالذات. وأما نور الزهراء سلام الله عليها كما يستفاد من اسمها ومن آثارها ومن مقام الأمومة اللي فيها، هي أصل الأنوار.
الله تبارك وتعالى نبر العوالم كلها ونبر العقول ونبر القلوب كلها بنور واحد، وهذا النور عبارة عن نور الزهراء سلام الله عليها، ولذلك سميت بأم أبيها وجعلت الجنة تحت أقدامها ووسائل الشفاعة يوم القيامة بيدها. هو الزهراء، هي الزهراء يعني المنور لجميع العوالم. عليكم السلام. ولولاها ما رأينا نورا ولا رأينا شفاعة ولا رأينا تقربا إلى الله تبارك وتعالى. المتقرب إلى الله تبارك وتعالى يتقرب بالزهراء سلام الله عليها، والحسين سلام الله عليه هو شعاع من أشعة الزهراء. والدعاء مستجاب لما إنسان خلي ونفسه وانقطع عن العالم وانقطع عن العيال، وأقسم الله تبارك وتعالى بالزهراء سلام الله عليه لا يرد حاجته. هذا عقيدتنا. بهذا العقيدة ولدنا، ولدنا، ولدتنا أمهاتنا، وإن شاء الله بهذه العقيدة نموت، لأن جميع الخير والخيرات والنور والأنوار كلها من سيدتنا الزهراء سلام الله عليها. نور ونسبة نور هذا الرجل عليه السلام إلى نور إمامه ووليه علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه كنسبة نور شعاع خرج من سم الإبرة إلى نور الشمس. يعني هذا الموالي المحب لأهل البيت سلام الله عليه نسبة نوره إلى الشمس كنسبة نور خرج من سم الإبرة، ولذلك المقام العالي لأهل البيت سلام الله عليهم أجمعين لشيعته أنور وأشد من الشمس. وأنوار سائر الأئمة الأحد عشر وفاطمة الزهراء وفاطمة عليهم السلام كنور علي عليه السلام، لأن أنوارهم من نوره كالضوء من الضوء. هذا عقيدة الأوحد روحي فداه. العقيدة هو يعتقد بأن أنوار الأئمة عليهم السلام ونور الزهراء سلام الله عليها كلها من نور أمير المؤمنين كالضوء من الضوء. هذا عقيدة مباركة، وأنا لست بمقام الاعتراض بهذه العقيدة. إن شاء الله هذا العقيدة عقيدة كاملة في هذا المقام، بأن كل إمام
سلام الله علیهم اجمعین له نور خاص لذاته غیر مقتبس من شیء. یعنی کل امام فی نورانیته، فی امامته، فی ارشاده، فی جمیع الحالات اللي تتعلق بالامامه مستقل وليس بتابع. والمهم أن الزهراء سلام الله عليها نورها ليست من نور أحد ولو من الأنبياء ولو من والده ولو من سحر. نور الزهراء نور مستقل تختص بالزهراء، وهذا النور اللي نبر العالم في أول الخلقة. الله تبارك وتعالى نبر العوالم جميعا بنور سيدتنا فاطمة الزهراء سلام الله عليها. ولذلك حديث الكساء لما سألوا قال الله تبارك وتعالى هم فاطمة، يعني الأصل فاطمة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. الله تبارك وتعالى عرف النبي صلى الله عليه وآله وعرف الأمير عليه السلام وعرف الحسنين بالزهراء هم فاطمة. أتعرفون الفاطمة؟ قالوا نعم، هي التي نبر السماوات ونبر الأراضين ونبر الملائكة ونبر الأنبياء. نبرت نعرفها. هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. مقام فاطمة سلام الله عليها مقام خاص لا يقاس بمقام أحد من الأنبياء، حتى بوالده، حتى لبعله. أنا ما أقول هي أفضل، هذا الكلام ما يرجع إلي. أنا مقامي أقل من أن أقيس بين الزهراء وبين والده، مقامي أقل. أما اعتقادي بأن نور العالم أصل العالم كذلك بقاء العالم بأنوار فاطمة الزهراء سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. وكالذوق من الذوق أنه كلام عقلائي هذا. فإذا كان هذا نور رجل من شيعة علي عليه السلام ونور علي محل مشيته تعالى، فكيف يطيق أحد من الخلق ظهور فعله له بغير حجاب؟ خب إذا كان هذا مقام الإمام سلام الله عليه وكان قلب الإمام كل إمام محل مشية الله تبارك وتعالى، يعني الله تبارك وتعالى إذا أراد شيئا، إذا أراد وجودا، إذا أراد خلقا، هذه الإرادة في قلب الإمام. قال إمامنا الحجة أرواحنا فداه بل قلوبنا آوية لمشية الله إذا شاء شئنا. يعني القلب الإمام سلام الله عليه محل لإرادة الله تبارك وتعالى. ولذلك نقول الإمام عالم بجميع الخلق، لأن لا يخلق شيء في السماء ولا في الأرض إلا بإرادة الله،
هل يمكن أن يوجد شيء في عالم الخلق بلا إرادة الله؟ لا يمكن، هذا من المحالات، وإلا يلزم الكفر والشرك. وهذا الإرادة اللي تتعلق بها جميع المخلوقات، هذه الإرادة قبل أن الله تبارك وتعالى يخلق شيئا موجود مستقر في قلب الإمام سلام الله عليه، ولذلك هم يعلمون كل شيء قبل وجوده وبعد وجوده ومع وجوده. وهذا المزية للإمام، يعني ل12 لأئمتنا، وكذلك النبي الأعظم، وكذلك الرسول والزهراء سلام الله عليهم. هم علماء بجميع الخلق قبل أن يخلق وبعد أن يخلق. والله تبارك وتعالى جعل قلوبهم محلا لإرادته لمشيته، إذا شاء الله شاءوا. فكيف يطيق أحد من الخلق ظهور فعله له بغير حجاب؟ فلما علم سبحانه أن ظهور فعله بغير حجاب لا يقوم له شيء من خلقه لطف بهم ورحمهم فأظهر لهم من رحمته حجبا. يعني ما أحد يتحمل ظهور أنوار إرادة الله تبارك وتعالى، ما يتمكن أحد أن يتحمل ظهور إرادة الله. حتى الجبال ليس لهم إمكانية بأن يتحملوا ظهور الإرادة لله تبارك وتعالى. فلما تجلى إلى الجبل جعله دكا. هذا الإرادة لله تبارك وتعالى قوية جدا، لا يتحمل ولا جبل ولا ملك. ولذلك الله تبارك وتعالى جعل بيننا وبين الإرادة الكلية الإلهية، جعل بيننا وبين هذا الإرادة حجبا، يعني هم يأخذون ويتحملون ويقدمون لنا، وهم عبارة عن محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. نزول جبرائيل شيء عظيم، يعني يحرك العالم كلها. حتى عندنا روايات عامية، ولو هذه الروايات فيها نظر أما موجود، يقولون لما يجي جبرائيل الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله يصير حالة بكيفية، يقول لخديجة زملوني حتى ما يرتعد أركان الرسول، لأن أمر من الله، نور ينزل من الله تبارك وتعالى، ترتعد أركان الرسول صلى الله عليه وآله، ويصير حالة يعني سخونة وحالة الارتعاء في وجود الرسول، وهو أشرف المخلوقات. ولذلك نحن لازم نتوجه لهذه الحال، كيف
من امر الله تبارك و تعالى ترتعد اركان الرسول الاعظم وهو الوجود كله، حقيقة الوجود. و بعض الناس لا ليس له يعني التوجه بهذه الأوامر اللي انشق الجبل وارتعد أركان الرسول صلى الله عليه وآله. مسألة واقعا لازم نتوجه إليه. أنا لا أنسى والدي المقدس رضوان الله عليه وبروحه وأرواح العلماء وكل مؤمنين صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. يعني لما يصل وقت الصلاة لا يتوجه لأي أحد ولو كان وزيرا ولو كان ملكا ولو كان يقوم بالصلاة. يعني في الواقع يتغير لونه، سلام الله عليه، كان يتغير لونه، إنسان يراه بغير حالة اللي ما يتصور إنسان في أي حالة هذا الإنسان. أنا لا أنسى، ولو يمكن أنا قدمت لكم هذه المسألة، أما تستاهل هذه المسألة أن تتكرر بإنسان يرى أن المرجع أمام إرادة الله تبارك وتعالى كيف يستقيم. كنا في تبريز والجماعة كثيرون جايين حتى يشايعون مرجعهم، وكان السفر بالقطار. وصل وقت المغرب وهو في المحطة خارج، خلى أباءه على الأرض وقام بالصلاة. وفي هذا الوقت القطار ثبت بالحركة، ما اعتنى أبدا ما اعتنى. المأمور اللي كان يرتب الأمور للقطار شاف هذا، رأى بأن هذا العالم، عليكم السلام، جاء يصلي والقطار جاء يروح، ايش سوى؟ ثبت ووقف القطار. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقف القطار، قال خلي يصلي هذا الرجل المؤمن الإلهي ويتأخر القطار، لا بأس. وقف القطار بصلاته، هذا مقام الصلاة الحقيقي. ولما خلص الصلاة سألوا، قالوا مولاي خب هذا يمكن أن جنابك تصلي في الموقف الثاني، هذا القطار جاي يروح. قال هذا القطار يروح يجي بعد غيره، أما وقت الصلاة إذا راه ما يجي. هذا النكت اللي لازم نتوجه بهذه النكت، إلا عند الضرورة التامة، الضرورة الاجتماعية. أما عند الضرورة الفردية لازم نتوجه. في الواقع هذا بعد من العجائب، بأن في كل درس من دروسنا من يوم
ارتحاله إلى الله تبارك وتعالى يجي ذكره الجميل في مجلسنا. وأنا يعني أعتقد وأتيقن يقينا بأنه سلام الله على روحه الطيب هو معنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولو فارقنا جسمه الشريف أما روحه ما يفارقنا، هو مع محبيه. حفظكم الله. فأظهر لهم من رحمته حجبا، هذه الحجب اتخذهم أعضادا لخلقه لأنهم أقوياء، جعلهم قادرين على التلقي من فعله لأنهم محال مشيته. لما نحن المخلوقين العاديين ما نتمكن أن نتحمل ما وصل إلينا من مشيته وإرادته، من باب الرحمة جعل بيننا وبين مشيته أئمة، وهم عبارة عن محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد الذين سلام الله عليهم أجمعين يتلقون الرحمة من الله ويوصلون إلينا. هل يمكن الاتصال إلى الله تبارك وتعالى بلا واسطتهم؟ لا يمكن، غير مقبول. هم سلام الله عليهم عندهم شفاعتين، شفاعة في الدنيا وهو إيصال أدعيتنا، إيصال أعمالنا، عباداتنا إلى مقام القدس، إلى مقامه جل جلاله. وإلا هذه العبادات اللي نحن نعبد الله بها ليس لها قوة حتى بنفسها يصل إلى مقام الأعلى لله تبارك وتعالى. قوة قليل إلى السقف، فوق السماء عندكم. اللي يوصل هذه العبادات إلى الله تبارك وتعالى هو التعلق، المحبة، التوسل بمحمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، سيما بإمامنا الحسين سلام الله عليه. إذا كان أعمالنا شفيعا مع محبة الحسين سلام الله عليه يصل إلى الجنة. بلا محبة الحسين أجلكم الله ففينا الحمد لله هذه المحبة لا يسوى بشيء أبدا. لأنهم محال مشيته وقادرين على الأداء إلى الخلق لمناسبتهم لهم، ويقدر الخلق على التلقي منهم لمشاركتهم لهم في البشرية وأحكامها. وكان الخلق متساوون في النسبة إلى هذه الأمور، فلهذه الأمور قلنا أن أمور الخلق راجعة إليهم. لماذا راجعة إليهم؟ لأن إذا أعمالنا، طاعاتنا، عباداتنا ما كان مع محبتهم وولايتهم لا يسوى بشيء. يعني بلا أهل البيت سلام الله عليهم أجمعين الأعمال باطل. المؤمنين بلا محبة علي أمير المؤمنين كعبادات الشيطان.
اللي ركع وسجد وصلى وعبد آلاف سنة آلاف سنة ما استفاد من هذه العبادة بشيء، فأخرجه الله تبارك وتعالى من ساحة المؤمنين، قال اخرج إنك رجيم. صليت إلهي صليت، ما يفيد هذا الصلاة، هذا مو صلاة، هذا صلاة بلا روح، جسد لازم يدفن، هذا الصلاة ما يفيد إلا بولائهم بمحبتهم سلام الله عليهم أجمعين، يكون القلب مقرا لحبهم ويكون الإنسان عاشقا لهم. سعد الشيرازي يقول والله لا يستاهل لهذا الحب اللي محله القلب، القلب بيت من بيوت الله، لا يستاهل الحب أحد في العالم إلا محمدا وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ومن الأدلة النقلية على أن الخلق لا تستطيع التلقي منه فأقام لهم محمدا وأهل بيته صلى الله عليه وأهل بيته، لأن الخلق لا يقومون لشيء من ظهوراته. قول أمير المؤمنين عليه السلام في خطبته يوم الغدير والجمعة إلى أن قال وأشهد أن محمدا عبده ورسوله استخلصه في القدم على سائر الأمم على علم منه، يعني مجزه للعبادة، مجزه لهذا المقام. انفرد عن التشاكل والتماثل، ليس له شكيل ولا مثيل. إذا قلنا محمد صلى الله عليه وآله 14 المعصومين عليهم السلام على سواء، كل محمد، كل واحد منهم محمد صلى الله عليه من أبناء النبيين، من أبناء، هذا النسخة بدل من أبناء الجنس، وانتجبه آمرا وناهيا عنه، يعني الأمر والنهي لعالم الخلق مخصوص لمحمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. آمرا وناهيا عنه أقامه في سائر عالمه في الأداء مقامه، يعني الأداء بمحمد وآل محمد، الطلب من محمد وآل محمد، يعني هو الوسيلة الأعظم، وسيلة الأعظم هم سلام الله عليهم أجمعين. أنا ما أدري نقلت هذا التذكار في مجلس الدرس، وإذا نقلت لو كررت لا بأس. كنت في لبنان ضيفا للمرحوم شمس الدين رضوان الله عليه. لما أردت الحركة إلى لبنان جاء واحد وهو يبي يكون معنا، ما كان وسيلة، هو كان يستفيد من وسيلتنا. لما أنا تقدمت للركوع قلت يا علي، هذا يا علي الحمد لله يتكرر في جميع أعمالي. هو قال
شنو يا علي تقول هذا؟ شنو هذا؟ قلت أقول يا علي هذا وسيلة بيني وبين الله. قال خب قل يا الله. قلت لا أقول يا علي. العلي هو يوصلني إلى الله تبارك وتعالى. إذا إنسان أراد أن يدخل إلى السلطان لازم الأول يرى الوزير، يرى الوكيل، سيدة ما يروح عند السلطان. قال لا، أنا أقول يا الله. قلت خب أنت على كيفك، وأنا أقول يا علي. اجينا قعدنا، لما فرش السفرة وجاب الطعام شرعنا وهو شرع. قلت ليش تاكل أنت؟ قال خب آكل. لا أنت لا تاكل، أنت لا، ما لك حق أن تاكل، أنت قل يا الله حتى تشبع. ليش تاكل هذا؟ أنت عندك الله الحمد لله وما يحتاج إنسان. قال إذا ما آكل أموت. قلت هذا وسيلة، الله خلق هذا الخبز وسيلة لبقائك. أنت تعتقد بأن هذا الخبز وسيلة، هذا مو الله حتى تأكله، هذا خبز. إذا أنت تأكل الخبز هذا وسيلة لبقائك. أنت يا مسكين تقبل أن يكون خبز وسيلة بينك وبين البقاء والحياة وبين الله، ولا تقبل أن يكون محمدا وآل محمد وسيلة. اللهم صل على محمد وآل محمد. كيف أنت غافل؟ قام وقبل رأسي. قال مولاي إلى الآن أنا ما توجهت إلى هذه النكتة. هذا أنا أقبل بأن الخبز وسيلة، الهواء اللي أتنفس وسيلة، فكيف لا أقبل وسيلة الوسائل بأن حياة كل الموجودات بهم سلام الله عليهم أجمعين بكلمة واحدة، وكان نفسه زكية وقبل مني. وفي الختام أقول لكم أيضا لطيفة من لطائف الشيعة، من لطائف الموالين. كان واحد يعني يحمل بعض الأغراض، وفي كل مرة يقول يا الله يا الله ويشيل مرة مرتين 5 مرات. واحد كان هناك موجود قل خب أنت كل مرة تقول يا الله، مرة بعد تقول يا علي، ليش ما تقول؟ قال إذا كان حمل خفيف أقول يا الله، إذا كان ثقيل أقول يا علي. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله تبارك وتعالى لا يسلب عنا ولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سلام الله عليه، وهو كلامه الصدق. يا الله بلا واسطة يرجع لا يقبل، يا علي مع الواسطة. التوجه إلى الله كما نحن نتوجه إلى الكعبة. شنو كعبة؟ جث وتراب وطابوق، والصلاة بلا توجه إلى هذه الكعبة لا يفيد لا يقبل. فكيف الكعبة الحقيقية، الكعبة الواقعية، الوجود الذي شرافة الكعبة بوجوده، لولا ولادته في الكعبة ما كان هذا الشرف للكعبة، ولولا أن كسر الأصنام. من كسر الأصنام؟ أمير المؤمنين سلام الله عليه، كان محلا للأصنام. ونحن كعبتنا الحقيقية عبارة عن محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
سيما إمامنا الحج أرواحنا فداه وهو حافظ لنا وحافظ إن شاء الله للمسلمين وحافظ للشيعة وحافظ سيما للكويت. الله تبارك وتعالى يعرف ويعلم كيف يحفظ المؤمنون والمؤمنات. الحمد لله نحن تحت رعاية إمامنا الحج أرواحنا فداه وهو يرعانا ويحفظنا عن الظلمة. وإن شاء الله نكتب أسماءنا في دفتر أبو عبد الله هذا الأوحدي اللي سمى قافلته قافلة الأوحد، وإن شاء الله إلى كربلاء إن شاء الله. الحمد لله والصلاة على رسول الله والسلام عليكم ورحمة الله. سؤال مولاي. نعم. تفضلت مولاي بأن أهل البيت صلى الله عليه وسلم هم الطريق إلى وصول أعمالنا إلى الله، ولكن حسب ما نعرف أن أهل البيت عندهم توفيق كامل مولاي، ووصول هذه الأعمال إليهم كافي مولاي. هل هذا اعتقاد؟ إذا وصل إليهم وصل إلى الله. يدهم يد الله وإرادتهم إرادة الله وكلامهم كلام الله. هذا اعتقاد لا بأس فيه. هذا لولا هذا الاعتقاد لدخلنا النار. لأن جميع الأمور اللي تنسب إلى الله تبارك وتعالى بواسطتهم، كما أنهم وسطاؤنا في الأمور الشرعية كذلك في الأمور الكونية أيضا. ومولاي سؤال ثاني في المعذرة. الله سبحانه وتعالى تجلى للجبل، قال انظر إلى الجبل. جعله انظر إلى الجبل، يعني هل الجبل مقدرته بالتحمل أكثر من مقدرة النبي أو الإنسان؟ شلون؟ تجلى الله سبحانه وتعالى. تجلى مو الله، تجلى أقصد النور هذا مولاي. معذرة. المتجلي هو النور. نور. هل الجبل أقوى أكثر تحمل من الإنسان؟ لا، إنسان المؤمن الواقي يعني تحمله أكثر من الجميع، ولذلك هو خليفة الله على الأرض. يعني يمكن لو كان هذا النور تجلى للنبي سلام الله عليه كل يوم كان يتجلي للنبي ولا يؤثر. بعدين مولاي إذا نور أحد الكروبيين أثر على الجبل. اي نعم. بعدين مو نور الكروبيين، النور موسى نفسه تجلى للجبل. ونورهم كلهم من أنوار محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. مولاي هل نور فاطمة الزهراء أقدم من الإمام علي بالقدم؟ نحن ما عندنا مقام حتى نتكلم حول هذه الأمور، هو بينهم يعلمون. نحن نحسبهم نورا واحدا وكلهم نور وكلهم أنوار قلوبنا، ولولاهم ما كان لنا نور لا في الدنيا ولا في القبر ولا في البرزخ ولا في الحشر. في جميع العوالم نورهم، نمشي بنورهم بتجلياتهم سلام الله عليهم أجمعين. إن شاء الله يتفضل على جميعنا بالأمن وبالرحمة وبالتمسك ببلائهم سلام الله عليهم أجمعين، وبزيارة الحسين سريعا. نعم ابني. صحيح ان ان شاء الله في اخبار عن محمد ان قبل ان تتحول من كربلاء إن شاء الله إذا أراد الله الكربلاء الكعبة الحقيقية الكربلاء إن شاء الله. يعني بدل ما تروح العمرة تروح كربلاء ان شاء الله قريب ان شاء
القبلة الحقيقية عبارة عن أهل البيت سلام الله عليه وسلم. وأما نحن يعني نتوجه إلى الكعبة، أولا أمر من الله تبارك وتعالى، وثانيا الكعبة إذن مشرف بمحمد وآل محمد سلام الله عليه. ميلاد أمير المؤمنين في الكعبة. الشاعر الفارسي يقول أذان شد طواف في خانه الكعبه أحسنت اذن شد بر همه واجب که در اون بر وجود دامد أحسنت أحسنت. صل على محمد وآل محمد. يعني لولا وجود علي بن أبي طالب عليه السلام وميلاده في الكعبة لما وجب الطواف علينا. هذا الطواف ببركات ميلاد أمير المؤمنين في الكعبة، والله تبارك وتعالى جعله قطبا في الدنيا والآخرة في السماوات والأرضين الجميل، لأن ولايته أصل الإيمان. والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولايته، ونقول إلهي وسيدي ومولاي هذا أمانة منا بيدك، يوم اللي نموت، يوم اللي يجعلوننا في القبر، يوم اللي نحشر، هذا الأمانة بيدك، وإن شاء الله ترجع إلينا في قبورنا حتى ينبر قبورنا بولائه، وفي عالم البرزخ وفي عالم الحشر. والله ما عندنا أي شيء، أيدينا خالية إلا محبتهم وبلائهم سلام الله عليهم أجمعين. إن شاء الله نحن الثابتون على ولائهم. اللهم صل على محمد وآجركم